انت عارف مشكلتك الحقيقية ايه؟ ان انت مش فاشل فشل حقيقي واضح كده بالنسبة لك، فعارف ان انت تقف، ان دي النقطة اللي انت تقف فيها والمفروض ان انت تكمل في طريق تاني. ولا انت ناجح نجاح حقيقي فخلاص تتبسط وتكمل على النجاح ده. انت واقف في منطقة في النص كده. المنطقة ديت هي أسوأ منطقة ممكن حد يعدي فيها. المنطقة ديت هي المنطقة اللي للأسف هي منطقة فيها وهم كبير قوي. منطقة فيها خداع، منطقة بتخليك تحس ان انت ناجح لكن انت من جواك عارف ان انت مش عامل حاجة كبيرة. المنطقة ديت هي المنطقة الرمادية. المنطقة الرمادية ديت مشكلتها انا يعني بحس ان ديت اكتر منطقة بتصيب حياة الانسان، بتعمل لعنة كده في حياة الانسان. بتعمل في حياة الانسان بتعمل شلل دائم. الشلل ده مكمل مع الانسان. لا ولكن بتعمل له تخدير لكل حاجة في حياته. طب هو اصلا الموضوع ده بيجي ازاي؟ خليني احكي عن نفسي كده الاول. انا كنت بعمل حاجه، كنت بشتغل في حاجه قعدت فيها سنين كتير قوي، سنين كتير جدا. انا شايف ان انا بعمل حاجه كبيره وبسمع الكلام كل الناس اللي حواليا ان انت الناس اللي حواليا ديت والناس اللي حواليا ديت دايما. خليني بقى يعني ايه نبقى صريحين شويه مع نفسنا. احنا بنقفل الدايره على ناس شبهنا بتعمل نفس الحاجه اللي احنا بنعملها. مفيش حد فيهم بيعمل حاجه مختلفه. المشكله فين بقى؟ المشكلة إن الناس اللي شبهنا ديّة إحنا 5، 6 في الآخر يقولوا أنت أعظم حد في الدنيا، أنت بتعمل حاجة ما حدش عملها. أوكي، مين اللي بيقول لي كده؟ هم ال5، 6 برضه اللي بيتكلموا. طب هم لمّا بيشوفوني في وضع معيّن في الحاجة اللي أنا باعملها معاهم، خلاص هم بيشوفوني جوّه الحاجة ديّة بس. تمام. طب أنا هو أصلًا إحنا اتفقنا مع بعض فعشان كده بنعمل نفس الحاجة، فأنا مش شايف أي آراء تانية. ففي الآخر إحنا قافلين الدايرة وقافلين حلقة كده، عاملين حلقة مغلقة عمالين نلف فيها عامل زي اللوب كده. احنا عمالين بنلف ونرجع. انا اسف يعني في التشبيه ولكن زي الطور اللي بيلف في الساقية. في الاخر هو ما فيش نهاية، ما فيش خط نهاية. هو في الاخر فيش حيطة يخبط فيها، فالحيطة ديت عندها يقف ويقول طب ما انا كده ماشي غلط يعني. طب وايه اخرتها يعني؟ مفيش اخرتها. انت بتلف وطول ما انت بتلف الافق قدامك شغال لانك انت بتلف في دايرة واحدة. هي دايرة الى ما لا نهايه. هي علامه ملهاش او هو طريق ملوش نهايه لان هو مش طريق في الاخر. هو في الاخر لوب، هو دايره. للاسف احنا بنبقى فاكرين ان ده طريق. مشكله الوقت ده في حاجات كتير قوي. اولها ان احنا بندعي النجاح ولكننا مش ناجحين. بندعي وانا بعمل، انا بحاول احسس نفسي ان انا بعمل حاجه مهمه وان انا بشتغل واقعد اعظم من الحاجه واكبر منها وهي في الاخر حاجه صغيره. المشكلة التانية إن أنا بابقى خايف آخُد risk أصلًا. أنا لو طلعت برّه إيه اللي هيحصل لي؟ فباقاتل بكل ما أوتيت من قوة جوّه الحلقة ديّة عشان ما تتكسرش الحلقة. لإن أنا عارف إن الحلقة ديّة لو اتكسرت، أنا آسف في الكلمة، هاتعرّى قدّام نَفْسي. هابقى شايف نَفْسي إيه ده، هو أنا المفروض أعمل إيه؟ هاطلع بقى لمنطقة بدل المنطقة اللي أنا الsafe zone ديّة، الأمان الزيادة ده. أنا خايف أجرّب، أنا خايف أطلع برّه الموضوع. أنا باعمل حاجات جديدة بس حتى لو عملت حاجة جديدة باعملها جوّه الحلقة. ليه؟ لإن لمّا باعملها جوّه الحلقة أنا عارف في الآخر إن أنا ال5، 6 اللي ورايا هيسندوني. 10، 20، 100 أيًا كبر عددهم فهُم في الآخر مجتمع مُغلق فهيسندني. الحاجة التانية، التجارب اللي أنا هاعملها برضه مش هتخرج برّه إطار معيّن. هي التجارب ديّة تجارب معتادة وعارف أعملها. والفشل أنا عارف آخره، هو فشل ما فيش فيه حيطة في الآخر. الفشل ده هي نقطة كده عشان أبدأ حاجة جديدة. فأنا والله لو جيت مثلًا مش عارفين إن الشخص اللي هيبقى بي دلوقتي أنا هانُط من الدور الأول. فأنا عارف إن أنا لو نطيت من الدور الأول مش هيحصل لي حاجة. طب لو طلعت الدور التاني واتحط لي تحت حاجة هانُط عليها، أنا عارف برضه مش هيحصل لي حاجة. أو لو حصل لي حاجة ممكن رجلي تتكسر يعني. لكن رقبتي مش هتتكسر. هي مش هتبقى بتساوي فشل عميق، مش هتساوي إن هو لأ هيحصل لي ضرر كبير. أو أنا مش عارف النتيجة. في الآخر النتيجة الحتمية بتاعة الموضوع بتاع المنطقة الرمادية ديّة، إن هو أنا ماشي. خايف إن أنا أجرّب حاجة جديدة. عندي حاجات كتير نِفْسي أعملها ولكن دي كلّها قرارات مؤجّلة. أنا مش هاعمل أي حاجة فيها ومش هاطلع برّه المنطقة اللي أنا موجود فيها. كل الحاجات اللي هي الثورية هي اللي هتخرّجني اللي ممكن اللي بافكّر فيها برّه الحلقة ديّة هي قرارات مؤجّلة مش هاعملها دلوقتي. ال الحاجة التالتة، حواليّا مجتمع من الداعمين ولكنه
مجتمع غير حقيقي، لإنه ما بيعبّرش عن كل المجتمع، هو بيعبّر عن المجموعة بس اللي هي شبهي وبتعمل نفس الحاجة اللي أنا باعملها، ودايمًا بتقول لي أنت كويس، ودايمًا بتسقّف لي وبتقول لي أنت أحسن حد في الدنيا. وبالتالي فتداعيات المنطقة ديّة إن هي بتخلّينا دايمًا خايفين، ودايمًا عندنا هشاشة. ليه أنا هَش؟ لإن أنا ما جرّبتش حاجة تانية، ما أنا لو خرجت برّه الحلقة ديّة أنا هاضيع، أنا ما شُفتش الدنيا أصلًا برّه عاملة إزاي، وبالتالي فأنا لمّا عشان موجود جوّه الحلقة دي دايمًا باتحامى فيها، و هي اللي بتغطّيني، هي اللي بتسترني. فلو خرجت براها أنا مش عارف الموضوع، مش عارف الحياة برّه عاملة إزاي، مش عارف أصلًا المجتمع الخارجي. لو أنا خرجت برّه الناس اللي دايمًا بتشكر فيّا أو دايمًا بتدعمني، أو حتى لو بتنتقدني فهي بتنتقدني نقد محدود أوي، تمام. لو خرجت برّه الناس ديّة، الناس اللي برّه عاملة إزاي؟ طب الكلام برّه بيقول إيه؟ ف ف فبارجع تاني للحلقة ديّة، بأجّل. فلو عندي قرارات فبابدأ أأجّلها تاني، فالتأجيل بيدخل في تأجيل. لو أنا كنت خايف فبارجع للsafe zone بسرعة، وكأنها منطقة مغناطيسية بتشدّني تدخّلني تاني. ولو باعمل حاجة يوميًا فبابدأ إن أنا أدخل يعني في الطور تاني، أنا آسف، أبدأ ألِف تاني في الساقية، ألِف تاني في الساقية. وده عنده بتنتهي أحلام ناس كتير، وبتنتهي حياة ناس كتير جدًا، وهُم في الآخر مش عارفين. أيوه، أيوه، أنت كنت بتعمل إيه بقى؟ يعني في الآخر لو جيت تلِف كده تشوف حياتك، أنت كنت بتعمل إيه؟ ما كنتش بتعمل حاجة، أنت كنت بتلِف في نفس الدايرة طول حياتك، وفي الآخر النتيجة هي الواقع اللي أنت موجود فيه دلوقتي. عشان كده يعني أنا حبيت النهارده نتكلم في النقطة ديّة عشان نحط نقطة نهاية للموضوع ده، وإزاي نقدر نخرج منه. آآ أنا مش شايف في نقطة خروج للموضوع ده من وجهة نظري، إلا لو إن أنت توصل لفشل حقيقي. يعني ده أول نقطة نقطة للوصول، إن أنت تلاقي اللي يقول لك يا فاشل يا فاشل، أنت لازم توصل لنقطة نهاية. دي النقطة هي ما لهاش حل، يا تخرج لنقطة الفشل الحقيقي، يا تعمل حاجة تانية مختلفة هي برّه الcomfort zone أو برّه الsafe zone اللي أنت قاعد فيها ديّة، وتبدأ إن أنت تجرّب حاجات جديدة. لإن الميزة إن أنت لمّا تتخبط خبطة جامدة من ديّة، أنت في الأول بتتأثّر وبتوصل وبتحبط وبيحصل لك، بس بعد فترة كده بتبدأ اللي هو يطلع جواك كل إنسان في الدنيا عنده غريزة اسمها غريزة البقاء. إيه غريزة البقاء ديّة؟ بعد فترة معيّنة لمّا ألاقي نفسي فاشل واقع في القاع كده، ما أنا لازم أطلع، أعمل إيه يعني؟ تخيل إن أنت وقعت يعني في حُفرة، الحُفرة ديّة ما لهاش لا أول ولا نهاية، هل هتروح قاعد على الأرض وتقعد تستنى مصيرك؟ لأ، هتبدأ تنادي بصوت عالي. طب لو الصوت ما نفعش، هتبدأ تشوف أي أدوات متاحة حواليك وتبدأ إن أنت تحاول تطلع من الحفرة. طب ده لو ما نفعش، هتبدأ تحاول إن أنت هتعمل 100,000 محاولة عشان تحاول تخرج من الحفرة دي، مش هتقعد تستنى مصيرك. طب الحفرة ديّة هي الإيه؟ هي القاع، هي الفشل، هي نقطة أنت وصلت عندها، فعمّال تحاول إن أنت تعمل أي حاجة عشان تطلع، تمام؟ لكن تخيل إن أنت موجود جوّه حفرة، بس الحفرة ديّة عمقها 3 متر وأنت طولك كُلّه متر ونُص، هتعمل إيه؟ أنت قريب، فأنت تقدر تاخد نَفَس عادي، لو بصيت لفوق هتاخد نَفَس عادي. بتعمل محاولتين 3، بس لو ما طلعتش فوق يعني ما حصلش حاجة، ما هي أنت قريب أصلًا من يعني ما عندكش مشكلة. فهتبدأ تقعد تحاول كتير، محاولات جوّه الحفرة نفسها، مش تخرج براها. ليه؟ لإن أنت كمان خايف إن أنت لو خرجت برّه إيه اللي هيحصل؟ ما هو النور الزيادة ده بي بيخ بي ممكن يجيب ممكن الإنسان يحس بإن هو عنده عمى. هو مش عارف إن الموضوع ده عمى مؤقت، هو مش عارف النقطة اللي أنت مش عارف إن النقطة اللي أنت هتوصل لها ديّة هي كلّها أنت الزهق اللي أنت حسيت بيه أول ما بدأت إنك تتعلم حاجة جديدة، ده زهق مؤقت هيتكسر بعد فترة معيّنة. الحاجة اللي أنت بدأت تتعلم فيها اللي أنت مش حاسس بالنتيجة، زي ما أنت بتتعلم لغة، بتاخد كورس في حاجة معيّنة، فكرة التوهان هي في الأول ده حاجة طبيعية. الإنسان عشان يعمل أي تغيير، أول حاجة بيعدّي فيها هو أو أول مرحلة بتعدّي عليه هي المرحلة دي، المرحلة اللي فيها ال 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 المرحلة اللي فيها أول حاجة فيها تحدّي. التغيير أصلًا بيمُر ب3 مراحل. المرحلة الأولى هي المرحلة اللي فيها إحساس عميق جدًا، جدًا، جدًا بالفشل وبالملل وبكل حاجة في الدنيا. المرحلة التانية هي إحساس الفوضى. الفوضى ده بتيجي من إيه؟ الفوضى دي بتيجي من إني أنا مش عارف بقى. طَب أنا بدأت وكمّلت حبّة لكن برضه ما فيش نتايج، فأنا لا أنا اللي ما عملتش حاجة خالص، ولا أنا اللي شُفت نتيجة للحاجة اللي أنا باعملها. فدايمًا بيبقى في إحساس في النُص، ده إحساس الفوضى، وده اللي بيحصل عنده دايمًا الناس اللي بتجرّب كده وتطلّع راسها للنور. فاللي بيحصل إن هو إحساس الفوضى ده يعني ممكن يتحمّل الإحساس اللي في الأول إن أنا
اللغة مش راضية تيجي، باتعلم مرة و2 النتايج مش راضية تيجي، فممكن يتحمل ده ويكمل. لكن بعد فترة معينة، والفترة دي ممكن تطول شوية، اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده في حلقة قبل كده اللي اسمها وادي اليأس. تمام. هي مرحلة الفوضى، اللي هو ايه ده، لا مكمل ولا في نتائج ظاهرة، ولا انا اللي وقفت لا انا اللي استريحت وما عملتش وما حاولتش اصلا من الاول، ولا انا اللي حاولت ونجحت. فانا قاعد في مرحلة كده في النص، انا مش عارف اخرتها ايه يعني. في الاخر هنا بتنهار كل حاجه. طيب ايه الحل عشان نطلع من ده؟ الحل دايما في ان انت تتحدى الواقع اللي انت موجود فيه، ان انت دايما تطلع تعمل حاجات اكبر منك. لو انت دلوقتي دي دايره الناس اللي حواليك، اشتغل مع ناس الناس دي شايفه ان انت لا انت لسه صغير، انت اشتغل مع ناس ناجحه نجاح اكبر منك بكتير، فتبدا ان انت تتعلم منهم. ادخل في تجارب، التجارب ديت اكبر من الحاجه اللي انت بتعملها، واكبر بره الحلقه المغلقه. لو انت دايما بتدخلها مع كام حد او مع مجتمع معين، روح لمجتمعات تانية وجرب فيها تجارب جديده. لو انت بتشتغل في حاجه، انا عارف انها صعبه، بس انت عادي ممكن تجرب في حاجه تانية وتشتغل لو انت بتشتغل في مكان وطولت قوي في المكان، برضو عارف انها صعبه، بس ممكن تجرب تشتغل في مكان تاني، او حتى جوه المكان اللي انت موجود فيه اشتغل في حاجه محدش عملها قبل كده. حاول تغير تفكيرك وتفكير الناس، او لو انت معاك فريق عمل، تفكير فريق العمل اللي معاك، ان احنا دايما مش هنعمل الحاجه المعتاده، احنا هنعمل حاجه مختلفه. هختم بقصه جميله سمعتها قبل كده، المفهوم ده. والمفهوم ده فعلا هو كان في حد بيتكلم على هو ليه دايما يعني على مدار التاريخ دايما بتلاقي ان في ناس كتير انتصرت وهم عددهم قليل، يعني هم امكانياتهم بالورقه والقلم كده ما ينفعش ان هم ينتصروا. ليه الرسالات بيكتب ليها ليه دايما في اغلب الرسالات دايما بيروح بيبقى شخص لوحده؟ يعني لما ربنا سبحانه وتعالى مثلا امر سيدنا موسى وهارون قال ايه، اذهبا الى فرعون انه طغى. فرعون ده اكبر امبراطوريه في الارض في وقتها، فاذهبا ازاي يعني هنروح احنا بطولنا ازاي؟ احنا انه طغى كمان، طب هو كمان ده راجل طاغيه، مش راجل هنروح له هيسمعنا لا ده راجل طاغيه. آه، سيدنا خالد بن الوليد، كل الحروب اللي انتصر فيها اغلبها ما كانش هو الاكتر في العده ولا في السلاح ولا في اي حاجه. النبي عليه الصلاه والسلام الدعوه دي بدات بيه هو لوحده، بعد كده بدا يبقى معاه ناس تانية. الحاجه اللي لقيتها دايما مجتمعه عند كل الناس ديت هي صفه واحده بس. الصفه ديت لو بقت موجوده عندنا، هي اللي كفيله انها تغير كل حاجه في حياتنا، هي المبادره. ان دايما النجاح بيكون للمبادرين، للناس اللي بتبدا الحاجه. كل حاجة في الدنيا حوالينا بدأت بواحد، كل حاجة في الحياة بدأت دايما بواحد. واحد هو اللي بدأ الحاجة، وبعد فترة من ان هو بدأ الحاجة ديت استمر عليها لفترة طويلة، وبعد ما استمر لفترة طويلة بدأ يقنع دايرة حواليه، وبعد ما أقنع دايرة حواليه الدايرة اللي حواليه تبنت الفكرة، وبعد ما تبنت الفكرة بدأت إن الدايرة توسع، والدايرة تكلم الدايرة، والدايرة تكملها لحد ما بقى واقع وموجود على الأرض. ففكره المبادره، فكره لما كنت براجع في السيره النبويه وانا بقرا فيها، لقيت ان النبي عليه الصلاه والسلام اللي كان دايما الحاجه اللي دايما كانت منجحاه ومخلياه دايما سابق بخطوه، هو فكره ان هو دايما المبادر، دايما هو الفعل وليس رده الفعل. يعني دايما هو طب ما تيجوا نجرب ان احنا اطلع طب ما اشوف اكتر الناس اللي ناجحه، طب ما اروح ان انا اجرب ان انا اعمل مع الناس ديت تجربه جديده، ان انا اجمعهم واقعد اتكلم معاهم. طب ما تيجوا نعمل تجربه جديده ان احنا نعمل هجره للحبشه اللي هي الهجره الاولى. طب ما تيجي اكلم الناس في الحج واجرب. طب ما اكلم مع قريش حاجه اعمل معاهم طريقه تانية، طب الطريقه دي ما نفعتش، طب ما اكلم حد من الساده بتوعهم. طب فلان ده دايما هو شخص فظ طب ما اكلم الشخص اللين اللي فيهم. طب تجارب كتير جديده بتخلي الشخص اللي قدامك دايما في رده الفعل، فلما يبقى في رده الفعل يبقى هو الشخص الاضعف. تمام. انت في حياتك لو بقيت دايما انت الفعل، طب ما اجرب كذا جديد، طب ما ابدا ان انا اتكلم مع حد، طب ما ابدا ان انا اتواصل كتير، بتخليك اولا ليك دايما صوتك دايما مسموع. ثانيا دايما بتدخل تجارب جديده. فدايما لما بتبني حياتك كلها على احتمال واحد، الاحتمال ده احتمال كبير قوي ان هو ما ينجحش. لكن لما بتعدد الاحتمالات، في احتمال ان حاجه فيهم تنجح. ليه؟ لان انت لو عملت احتمال واحد فهو النتيجه دايما هتبقى يا واحد يا صفر. في علم الاحتمالات دايما النتيجه هتبقى يا واحد، فانت ماشي في الحاجه ديت، طب لو الحاجه ديت ما نجحتش هتبقى صفر، هتنزل. تمام. لكن انت لو بتجرب في 10 احتمالات، النتيجه ممكن تبقى 2، ممكن تبقى 3، ممكن تبقى 10، وممكن تبقى صفر.
بس 0 ديّة وأنت عندك 10 تجارب ب10 احتمالات ب10 نجاحات، غير لمّا يبقى 0 وأنت ما عندكش أي حاجة، إلا هو واحد يتيم كنت بتجرّبه، فالواحد ده ما استمرّش، فخلاص انهارت التجربة بشكل كامل. فاللي أنا كنت عايز أقوله النهارده هي فكرة المبادرة والجرأة، وإن أنا يعني محتاج إن أنا أشوف حيطة أخبط فيها، محتاج إن أنا أشوف حيطة يخبط فيها يخترقها، هي ما لهاش حل تاني، يعني هي لازم الأول الفشل أو الحيطة اللي قدّامي ديّة أشوفها ويخبط فيها، يخترقها وأعدّي الناحية التانية وأشوف حيطة جديدة، وكل حيطة لازم تكون هي نهاية لتجربة، ما اقعدش جوّه الحيطة ديّة و و و و ولمّا أخترقها خلاص أروح مفرمل، لازم تكون دي بداية لحيطة جديدة وتحدي جديد لازم أبدأه، فاخبط في حيطة جديدة واخترقها، وكده إلى ما لا نهاية، وتفضل حياتنا بالشكل ده لحد ما نقابل رب كريم ونقول يا رب إحنا حاولنا وحاولنا كتير وما وقفناش عند نقطة معيّنة. دي النقطة اللي حبيت أشاركها معاكم النهارده. وعشان كده إحنا برضه عندنا يعني إحنا عندنا في الbusiness بتاعنا دلوقتي إحنا عندنا في Royal Cadeau، إحنا عندنا تحدي عايزين نوصل له، وهو إن إحنا دلوقتي خلاص في شهر 2، يعني شهر 1 بيخلص، فعايزين نوصل في شهر 6 الجاي إن إحنا في الشهر نحقق في شهر 6 ده مبيعات ب1.000.000 جنيه. وعشان نعمل ده إحنا عندنا حاجات كتير أوي أو إجراءات كتير أوي عايزين نعملها، فهنتابع معاكم إن شاء الله إيه الحاجات اللي إحنا هنعملها، أو إيه الخطوات اللي إحنا هنشتغل عليها عشان نقدر نحقق التحدي ده. وكل يوم إن شاء الله حلقة جديدة هنناقش فكرة معيّنة ونقول لكم وصلنا لحد فين في التحدي ده. شكرًا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.